المشهد تيفي، عينكم على المشهد بكل وضوح. السلام عليكم، معكم الفنانة أميمة بالزوين ملقبة بأميرة الأطفال. اليوم كان الحفل ديال قلعة أميرة الأطفال بمهرجان الدار البيضاء لفنون الطفل العربي تحت إشراف المنتجين المغاربة. فكنبغي نشكر الناس اللي وافدوا للحفل، حفل كان رائع. بالنسبة لقلعة أميرة الأطفال فهي قلعة خاصة، كتهتم بكل ما هو تربوي للطفل، كتنمي القدرات ديالو، لأن كيف ما كنشوفوا ما بقاوش les activités للوليدات. فمن خلال قلعة أميرة الأطفال كنحاولوا أننا نحيوا les activités ديال الأطفال. فكيف ما شفتوا اليوم الحفل كان رائع وداز في واحد الأجواء اللي ما كناش كنتظروها. كنبغي نشكر مقاطعة الصخور السوداء ومسرح محمد السادس، كنبغي نشكرهم حيت وفروا لنا الجو وكذلك المكان. فشكرا لكم، شكرا le support ديالكم على المواكبه ديالو للحفل. كنبغيو نشكركم ومرحبا بكم ان شاء الله في العروض القادمة ديال قلعه. الوطنية والتعليم الأولي والرياضة، قطاع التعليم، تحت إشراف الاتحاد العربي للمنتجين. ايوب الترابي، الكاتب العام لاتحاد المنتجين المغاربة ومدير مهرجان الدار البيضاء لفنون الطفل العربي. كما كتشوفوا اليوم كنشرفوا على تنظيم الدورة الثالثة من هذا المهرجان تحت اشراف اتحاد المنتجين العرب، وكذلك بدعم وشراكه مع وزارة الشباب والثقافة والتواصل، قطاع الثقافه، وبتنسيق وتعاون مع مقاطعه الصخور السوداء. المهرجان تنظمت الفعاليات ديالو من 1 حتى 4 يونيو داخل تراب مقاطعه الصخور السوداء، مشكورة على التعاون ديالها، بمسرح محمد السادس. عرف عده فقرات فيهم الاقصائيات ديال عده فرق مسرحية غنائيه، كذلك الفيلم التربوي وفن الركاح. اليوم كنا في عرض ديال قلعه اميره الاطفال من اداء الفنانة اميمة بن زوين اميره الاطفال. هذا العرض اللي لقى واحد النجاح باهر بحضور اكبر نسبه من الحضور ديال الساكنه، اطفال، يافعين، شباب. الدور ديالنا بهذا المهرجان هو نأطروا الناشئة اللي هما مستقبل الامة، تحت شعار المهرجان اللي هو الطفل امل الامه. شكرا للصحافة الوطنية على الدعم ديالها المتواصل الفنان والمبدع المغربي. شكرا لمقاطعه الصخور السوداء على شراكة التعاون من اجل الناشئه، من اجل سكان منطقة الصخور السوداء. شكرا جزيلا لكم، شكرا. تفضلوا ثقتكم. المهرجان راه في الدورة الثالثة ديالو دابا، لان كنا نظمنا الدورة الاولى والدوره الثانية تقريبا نصف حضوري نظرا للجائحه اللي كانت هنا في المغرب. وهذه السنة هذه توصلنا الحمد لله بالتفاته جميلة ديال وزير الثقافة و مجلس ديال الصخور السوداء اللي خلانا ننظموا هذا العام هذا في مسرح محمد السادس. المهرجان شاركت فيه تقريبا ما يفوق على 800 طفله وطفل عربي من 15 دولة عربيه. وهذه السنة هذه ضافت لنا الشقيقة موريتانيا. والحمد لله غدا غادي نحاولوا باش نعطيو النتائج باش يكون داكشي في امان الله. وحنا فرحانين بهذا الكم اللي جا وبهذا l'enthousiasme اللي حنا تنشاهدوه في هاد اليومين.